كيفكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم جيده. المهم سمحوا لي على الصوت، حتى انا كنت من المشجعين، ولكن غنفسر داك الفيديو اللي هاجموني فيه واحد البعض ديال النساء والبعض فهمني، وهذا هو ال message من داك الفيديو الكوميدي. انا ما كنجيش وكندير فيديو كوميدي غير هكاك، كان كيكون فيه message خصو يوصل لواحد الفئة للاسف. مهم لقيت واحد ال commentaire وحده كاتبه فيه ما نعرف هذا النوع ديال الكوميديا، المهم شي حاجة بحال هكا كدير الدل لصحابها ولا. انا اختي داك الفيديو اللي درتو باش تفهميه وباش يفهموه الفئة اللي كيديروا هذا الشيء هذا. هذوك الشخصيات اللي اخترعت راه ماشي وصلت وجبدتهم وحطيتهم في الفيديو. هذاك الفيديو راه عنده رسالة خاصها توصل. الا ما فهمتيش البعض فهمها الحمد لله، والله العظيم كنشوف les commentaires تبارك الله وصل عندي البعض vraiment فهم اشنو المغزى من داك الفيديو، والبعض عا كيخربط ويكتب des commentaires اللي غادي ندوز نفسرهم من بعد. المهم اول حاجة غندير اجي نفسروا داك الفيديو اللي درت من قبل، واللي ما شافتوش تمشي تشوفو، ولا اللي شافتو فهماتو بالغلط ملي نفسر لها تمشي تعاود تفرج فيه باش تعاود تفهمو ويدخل لها للدماغ. اول حاجة اختاريت واحد ثلاثة د الشخصيات اللي كاينين في المجتمع ديالنا الشعبي المغربي اللي كنحماق عليه وكنموت عليه. كاينين هذوك ثلاثة الشخصيات، وحده كتكون هي اللي شاده الحكمة والاخرينات كيكونوا تابعينها. هذيك لالا جات بواحد الشخصية اللي كتعاود انها كاع الناس كيمشيو للقهوة وكيمشيو يتنفسوا ويتفجوا زيدوا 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 زيد، وباغا تمشي للقهوة هي وصحاباتها. اختي سيري القهوة انت وصحاباتك، ماشي ما تمشيش، ولكن هذيك القهوة راه خصك تفهميها عاد باش تمشي ليها. وجبت شخصية واحدة اخرى ان ولدها قال لها راه كاينه قهوة ديال 120 درهم وكاينه قهوة ديال 10 دراهم. الا فهمتوها اش قالت لهم هي، ما ان اختي حنا قهوة ديال 120 درهم ما نمشيوش لها، نمشيو 10 دراهم، كتشطر على 10 دراهم، ما فاهماش بان راه 120 درهم قهوة، راه ماشي قهوة اللي غادا تشربي، راه 120 درهم ثمن ديال البركة، ثمن ديال الاحترام، ثمن ديال la qualité، ثمن ديال المساحة كبيرة واسعة ما تضربي على لا على بلايص لا على والو، ثمن ديال كيكون فيها ال rez-de-chaussée premier deuxième و troisième، وكل étage فيه ثلاثة طواليطات ولا اربعة، ثلاثة طواليطات ديال الرجال بوحدهم وديال النساء بوحدهم، وفارقهم حيط قدو قداش، ما تستنيش النوبة. هذيك الشخصية اللي درت حاشاكم اللي مشات للطواليت اعزكم الله وبدات كتدق شاده service على طواليت وحده، راه ما وصلتش ودرتها، راه عندها مفهوم ديالها. هذاك هو الثمن ديال 10 دراهم، الثمن ديال 120 درهم بوحدو، الثمن ديال 120 درهم هذه فين شافتو؟ شافتو في ال social media اللي تلفات عباد الله وخربقات لهم النوامر، ولا كيبان لهم ال balance بحال 120 درهم بحال 10 دراهم، بحال وحده ربي مسك على سيده ربي راجلها خدام مزيان بخير عنده 120 درهم كيضحك واللعب يجبد لها 400 درهم ويقول لها هاكي اختي سيري ديري قهوة. عقلية مختلفة، open minded، وهذيك open minded راه ما جاتش وتكتسبات، راه الفلوس اللي خلاتو open minded، راه قلت الشيء راه كتبلوكي الدماغ. ما تبقاوش تلوموا رجالكم حيت ما عطاكمش الفلوس، راه اختي هذاك الراجل على قد حاله 10 دراهم هو مسلكاه باش يمشي بها قهوة بحالو بحال الرجالة في حالو بخير. هذيك اختي اللي مشات شدات قهوة ب 120 درهم راه راجلها بخير، الا جات ما دايراش العشاء ما عندهاش مشكل، راجلها يمشي يجيب لها عشاء حتى 600 درهم ولا 700 درهم، حال ليه باب وحال ليه مشكل، ما عندهاش مشكل، ضامنه شغل هذاك. نديروها حنا ما مزوجاش، نديرو حنا كتشوفوا البنات ديال ال social media مشات تفرج في قهوة خاسرة على راسها، اختي هذيك راه خدامه على راسها، هذيك راه كتلقاها بدارها بطوموبيلتها بفلوسها برزقها، ضاربه تماره على رزقها وكتفجج فيه مع راسها، راه ما غتمشيش لك القهوة ديال 10 دراهم، راه غتمشي لك القهوة اللي غتليق بالمستوى ديالها ديال 120 درهم 300 درهم 400 درهم ديالها كأنثى. الراجل راه ملي كيدير مرتو القهوة راه ما كيديرش القهوة ديال 10 دراهم، ومستحيل يديها القهوة ديال 10 دراهم، راه ملي كيبدا بغي يدير بها قهوة وبغي يفرحها راه كيديها القهوة اللي تواتي انثى محترمه راسها. هذا هو المغزى. راه ما جبتش هذيك الشخصية ديال ولدي قال لي كاين 10 دراهم ووصلت وحطيتها، لا، راه باش نبين بان القهاوي راه فيه مستويات والناس مستويات، الله يحسن العوان. المهم اجي ندوزو للشخصية الاخرى. الشخصية الاخرى اللي الشخصيه، المهم الشخصية الاخرى اللي درتها دايرة الفولار، محترمه راسها، داخله سوق راسها. جات واحد هذه كتكون بهبل لي مسكينه، هذيك جات وحده قالت لها يلا نزيدو نخرجوا، هذيك من داك النوع اللي قال لها شي حاجة تقول لي واخا، هذيك عاد ديني يا حمامه ونطير معاك. كتكون مسكينه داخله سوق راسها، مستقره، عاجبها حياتها، عاجبها راجلها، عاجبها داك الدفء، عاجبها داك الحنان. كتجي وحده تصوت لها البرد في مخها، تقول لها زيدي يلا نمشيو قهوه، تقول لها انا معاك زيدي. لا رديتو البات على اللي قالوا لها تقول لهم واخا انا ندير. وعلاش درتها دايرة الفولار؟ حيت كيكونوا vraiment متقيات الله وداخله تسوق راسهم مسكينه، عي ما لقاتش المتنفس فين تخرج وتبرد على راسها، لانه كان في التقاليد ديالنا واحد سمحوا لي على هذا الموتور، كان في التقاليد ديالنا كان واحد المتنفس اللي سميتو القديده، راه ذكرتها في الاخر مع الشخصية الاخرى اللي غنجيو نهضروا عليها من بعد. كيتجمعوا كيديروا قديده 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 قديده. انا كندوي على الفئة اللي على قد الحال واللي عشت معاهم وشفتهم، وكيتجمعوا عليها وكيديروا كسكسو، كيفرحوا، كينشطوا وكيضحكوا، كيشطحوا وكيخرجوا منفسين. المهم هذيك بوحدها غادي نهضروا عليها. هادشي ما بقاش، ولاو العيالات مخنوقين، ما لاقيش واحد المتنفس ولا على اللي بان ليهم كيزيدوا معاه. المهم ندوزو لهاديك الشخصية مسكينه هذيك قالت لي انا الحلوة بغيتو نديروها نديروها، صيفطوا لي ولادكم نوكلهم، اللي بغيتو نديروها انا معاكم. واللي هي مسكينه اللي تخلعت وهي اللي خافت تطلق ومشات وبقات كتفرج. المهم نكملوا على هاد الشخصية هذه ملي مشات مسكينه للقهوة كانت معوله واحد الساعة ولا ساعتين وغترجع في حالها. انا علاش اختاريت الفيديو ديال اسبانيا بالضبط؟ حيت هو اللي طول. الاخرين كانوا دغيا مسربكين، دغيا كيقول الاول يقول الثاني صافي مريضنا ما عندو باس ساعة ولا ساعتين، هما كيفوتوا ساعة، يعني ساعة الا ربع، ساعة الا ربع، ساعتين فاتك لديك الجيه. الماتش الوحيد اللي طول هو ديال اسبانيا، كانت مسكينه ضاربه حسابها صافي غنمشي ساعة ولا ساعتين مسكينه عاد تنفس، غنتفرج انا وغنفرح غنتنفس. حتى ولات مسكينه مجرجره ثلاثة السوايع ديال اسبانيا، ولات كتخمم لدارها غتخسرها، كتخمم لراجلها، كتخمم لوليداتها، كتخمم. وداك النوع مسكين كيكون ساذج ما كيكذبش. علاش الاخرى جبت هذيك الشخصية وجابت هذاك الحكام وحكاره حصلته في حمام العيالات، لا خصو يخرج، لا كيجي من اسبانيا بزاف، لا هادي لا هادي لا هادي، راه ما وصلتش وجبت هذيك الهضرة من فمي وخرجتها. وناضت الاخرى قالت لها ناري حرام عليك، علاش تكذبي على داك السيد؟ حيت هذيك الشخصيات كاينين في المجتمع اللي ما كيكذبوش وكيكونوا نيه الريح اللي جاي يديهم. وشحال من وحده الله يستر خرجت على راسها بهاد التفاهات هادي، وكتجي وحده صيط لها البرد في مخها تجرى معاها وتشديها، كتخسر دارها وتخسر ولادها وتخسر عائلتها وتخسر بزاف د الحوايج على قبل وحده مخلخله في دماغها تبعاتها مسكينه حيت عا اللي جاي جرها. ملي دارت فيها قالت لها ما خصكش تكذبي على السيد، فهموا الفيديو، ما خصكش تكذبي على السيد حرام عليك، حيت هي ما مولفاش بداك الشيء مسكينه عيجروها. جبدت لها الاخرى الطلاق، اشنو تي باغا تطلقي؟ ملي شافت دارها غتشتت صافي، ولا مش ترجعت لدار غادي تطلق راجلها، بدات عا كتجبد من جنابها وكتكذب وكتلوح. علاش؟ حيت ما باغاش تخسر مسكينه دارها. وكاين هذا النوع راه كاين. ودخلات لهاديك المعمعة ولقات راسها حاصله وما لقات كيدير ليها، شده الوجع حيت هي ما عارفاش، ما خرجاش للدنيا، ما عارفاش كيفاش دايرة. كاين هذا النوع. شده الوجع مشات للطواليت، طواليت ديال القهوة حاشاكم اعزكم الله ديال 10 دراهم، اش كتوقعي منا غيحطوا لك 6 طواليطات حاشاكم سرسبين؟ راه فيها طواليط وحده دايرين عليها النوبة، راه ديال الناس دراوش هذيك. راه هادشي كنقول لكم راه كاين واقع. ملي تولي مرا بزيفها بقامتها شاده النوبة حاشاكم في طواليت كتسنى راجل يخرج، اش من وجه ملي يخرج هذاك الراجل من الطواليت وتجي عينك في عينيه؟ اش من وجه وتي مرت الراجل؟ يلا اش من وجه واش من حاله هذيك؟ هذاك الفيديو راه ما وصلتش ودرتو، راه ما وصلتش ودرتو، راه بنادم خصو يفهمو. ما تجيوش تبقاو تكتبوا دوك les commentaires اللي خضرين عا كتوصلوا كديروا لي بلا ما تستوعبوهم، بلا ما تعرفوا داك الفيديو علاش، بلا ما تعرفوا ديك الشخصية علاش، بلا ما تعرفوا. واش عا كترقعوا؟ واش الدنيا واش كلشي عندكم سواسيه؟ المهم اجي ندوزو للشخصية اخرى مسكينه اللي باغا تنشط وتضحك، هي مولات الحزام، باغا تنشط، باغا تخرج. هذيك مسكينه واش عا وصلات ولات بحال هكاك. هذيك الشخصية راه فعلا كاينه وشتها، ماشي ما شتهاش. كنت كنهضر مع واحد السيدة في التليفون، الله يحسن العوان، حتى هي جاية من الخدمة في كازا، هادي في الطوبيس، الناس اللي على قد الحال جايين من الخدمة فرحانين بان كان هذيك الساعة الماتش ديال كندا ولا ديال بلجيكا، ما عقلتش بالضبط، فرحانين في الطوبيس. قالت لي راه الحالة نايضه هنا، راه كلشي فرحان، اجي. قلت لها ديري ليا calme. قالت لي راه واحد خيتي محزمه وكتشطح في الطوبيس. قلت لها ديري ليا calme. كنشوف السيدة محزمه وكتشطح، عباد الله هذيك راه كره. علاش دارت هذيك ردة الفعل؟ علاش كتشطح؟ لان واحد المتنفس حيدتوه. وخاصنا نعرفوا الفرحة راه عندها اي حاجة في الدنيا راه كتفوت حدها كتنقلب لضدها. الا فرحت نفرح بالقود وبالقواد، وراه ما وصلتش وحطيت هذيك الشخصية. ملي تولي المراة مرت الراجل محزمه وكتشطح في الزنقة، هي مسكينه كتصرف بعفويه، حيت الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، راه كل عنده مشاكل وكل عنده همه، ولكن الانسان يكابتي في راسو ويجمع في راسو. راه بزاف هادشي اللي كنشوفو. علاش كاين واحد الفيديو اللي شفتو ديال شيخات عجبني داك الفيديو والله العظيم اللي عجبني. شيخات خارجين فرحانين شادين معروفات، شادين البندير، شادين الطريجه، كيغنيو وكيضربوا، ولكن جامعين جنابهم، ما محزمه ما والو، كتغني فرحانة بالمنتخب، كدور خالقه جو في الزنقة بخير، ما محزماش وما كتشطحش. علاش ما تحزماتش وما شطحاتش؟ ما عرفتوش علاش. لان هذاك هي المهنة ديالتها. وعلاش كتلاحظوا واحد الملاحظة، الشيخات ديما زوينات، ديما بيضات، ديما كيكون شعورهم زوينين، ديما البشرة ديالتهم زوينة. علاش؟ راه سبحان الله، راه ربي خلق فينا واحد الطاقة انثويه، كتكون هذيك الطاقة باش تطلع خصك تطلعي من الانوثة ديالك باش تحلي بيبان stress باش تخرج. الانثى خاصها تشطح، خاصها تغني، خاصها تفرح، خاصها. حنا هاد القضية حبسناها. باش حبسناها؟ حبسنا واحد الموروث اللي كان قديم زوين، حتى هو غنعاودو نرجعوا ليه من بعد، راه ديما كنعاودو وكنقولها في هذا الفيديو تفكروا. كتشوفوا الشيخات هذيك خدمتهم كل اسبوع كتخرج ناشطة مع راسها وتسولوا، كتشوفوا بشرتها زوينة وحالتها زوينة وكيعجبوني، وتسولوا على همها والمشاكل اللي عندها، ديريها وتخباي وتدرقي، تقولي انا ما عندي والو. علاش؟ حيت دائما ناشطة، دائما كتشطح، دائما مطلعه ديك الطاقة الانثوية ديالتها اللي كتخلي stress يخرج. كتشطح، ماشي كتشطح في الزناقي، كتشطح كيديروا العيالات فحال هكا اسبوع تمشي تغني وتشطح، كانت شي مناسبة تمشي تغني وتشطح. انا كنقول لكم هادشي ماشي كنقول لكم وليو شيخات، خليو رجعوا لكم وليو شيخات، لا. مرة الانسان راه خصو ينفس على راسو. ندير عي موسيقى في الدار ونتحزم ونشطح نشطح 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 نشطح، نبرد هوايشي تنبرد هوايشي ونخرج للزنقه متبته ومحصنه، ماشي نبقى كاتمه راسي كاتمه راسي كاتمه راسي كاتمه راسي. نهار اللي كيبان ليا واحد الفجوة صغيرة ديال الفرحة كنمشي نتحزم صافي، وما كنبقاش نكابطي، كنولي غندردك في الزناقي. راه حشومه هادي. اشنو اللي خلاها تكون؟ اشنو اللي خلى هاد القضية تكون؟ راه الا سمعتو في الفيديو ديال هذيك خيتي مفروحه اللي كتشطح، راه جات وحده قمعتها وقالت لها هادشي راه ما خصوش يكون. يعني راه فسرت في الفيديو بان بطريقة دبلوماسية. راه عجبني واحد ال commentaire كتبت واحد الاخت قالت لهم راه وصلت لواحد الرسالة بطريقة دبلوماسية لواحد النوع ديال العيالات اللي اصلا هكا. عجبني هذيك، فهمات الرسالة من الفيديو اللي باغا نوصل. راه كاينين الحمد لله الناس واعيات قاريات اللي كيفهموا الرسالة. اجي نهضروا على ديك الشخصية اللي كتشطح. علاش مسكينه كتخرج للزنقه وكتشطح؟ شحال هادي كان عندنا واحد الثقافة وحق الله اصاله زوينة، كانت كانوا النساء اللي عايشين في احياء شعبيه، واحياء شعبية راه اللب ديال الحلاوة وديال العيشة وديال الرحمة بيناتهم، اللي للاسف السوشيال ميديا ما بقاتش مخليانا نعيشوا هذيك الاجواء. ولا بغينا نتعاندوا مع وحده عايشه اللوكس. اشنو كانوا كيديروا؟ كانوا في العيد كيشدوا كيديروا القديد. كدير كنا كنعرفوا شكون داكشي علاش الشخصية قالت لهم شوفوا نتوما راه نطلق لكم مع قديده. قديده فعلا، علاش قديده؟ عيب ماشي عيب، قديده راه كانت واحد المتنفس زوين للعيالات. كانوا شنو كيديروا؟ كيجمعوا قديده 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 في العيد دائما كيديروا 24 قديده، هذه كانت معروفة. 12 كتخليها لوليداتها وهذا، و12 كيديروا كل شهر قديده عند وحده، كيتجمعوا كاملين قديده قديده قديده، وكيديروا واحد القصريه ديال الكسكسو، وكيدخلوا كيتجمعوا في دار وحده، كيديروا واحد الوقت من 2 حتى ل6 حتى الوليدات ديالهم كيمشيو للمدرسة، وكانوا كيضربوا عيب الصينية والكاس ويضربوا، وتبقى السيدة تشطح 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 مطلعه ديك الطاقة الانثوية ديالتها، لانها طاقة غريزة من عند الله سبحانه وتعالى دائما كتطلع، اسمحوا لي، خاصها تطلع باش تخرج ديك الطاقة السلبية اللي في الانثى. الراجل عنده في شكل اخر، خصو بالعكس يدير داكشي في المواد الشاقة، في الحوايج الصعيبه اللي كيخرج الذكورة ديالو تماك. بالنسبة للمراة كاينه طاقة انثويه خاصها مرة مرة تطلع باش تبشرها وتنورها وتخرج هذيك الطاقة السلبية. كانوا كيتجمعوا كيبقاو يشطحوا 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 حتى كتوصل 6 العشية، وكلها كتمشي لدارها باخر مرتاحة، حيدات هذاك stress وحيدات هذاك الهم وحيدات هذاك الويل. للاسف دابا السوشيال ميديا ما بقاش فيها هذا الشيء، ولا بنادم يبغي يشطح ويلعب وخايف من التليفونات ومن البورطابلات. يسمحوا لي جاتني appel، كنت كندوي قلت الا اتفقوا العيالات اللي دايرات القديده ان الكاميرا ولا داك الجمع اللي هما مجمعين فيه بان الكاميرات والبورطابلات ما غيكونوش، كونوا اكيدين مليون في المية ان كلشي غادي يتفق معاها وكلشي غيحيد البورطابلات وغيشطحوا وغيلعبوا وبخير ومريضنا مع الدوباس، حيت حتى هما باغيين يتنفسوا. دابا هاد الوقت القديده الا قلتي شي وحده نديروا القديده تقول لك لا ما كنديرش القديده، قديده خانزه. ماشي القديده الخانزه، قديده مبقاش عندنا دراعها. قديده الا ما عرفتيش تقوميه وما عطيتيه الشغل وما ما ما, ما درتيش ليه العطريه كيف ما هي خصها تكون، وما عطيتيهش العشوب وما عجنتيهش، راه اكيد غتكون خانزه. القديد راه كيتعجن، وقديد عندو قوامو. القديد راه ملي كديري ليه قوامو وتعطيه الثومه وتعطيه زيت العود وتعطيه العشوب وتعطيه العطريه وتعطيه، والله ما تجمع عليه شي دبانه. شي وحده كتقول لك انا كندير القديد كيتجمع على الدبان، كوني اكيدة مليون في المية الا تجمع على الدبان راك غلطه في شي حاجة. يا اما ما درتيش قوامه هو هذاك، ولا ما كثرتيش الملح، او لا تقدري تكوني دايرة القوام هو هذاك والعشوب هو هذاك، ولكن ما ضبطاش لي وقته وقتاش تنشري وقتاش تحيدي. القديد راه ما كيباتش منشور، القديد راه كيتنشر مع 11 وكيتحيد مع 4 العشية باش ما يطيحش عليه الندا ويفزق ويخنز ويتجمع عليه الدبان. القديد راه ملي كتعطي سير عند الناس الكبار، الناس التقاليد ديالنا، كتكون القديده معشبه بابا الدبانه بابا ما تدورش عليها. وكانت عندنا ثقافة بكري اللي عندها البرد ولا اللي عندها هذه كيتجمعوا ويديروا ليها قديده باش تحيد داك الميكروب، حيت شبعانه عشوب. دابا ما بقاش هادشي، ولاو باغيين يتعاندوا مع السوشيال ميديا. صحاب السوشيال ميديا قديده كيتجمع عليها الدبان، حتى هي ولات كتقول كيجمع عليها الدبان. لا اختي، راه ماشي ما كيتجمعش على الدبان الا عرفتي لها شغله وعجنتيها مزيان عاد باش نشرتيها وضبطتي لها وقتها. هذيك اختي اللي ما كديرش القديده راه عندها متنفس في قنت اخرى، كتخرج طاقتها الانثوية في قنت اخرى. هذيك راه كتخلص 1200 درهم 1300 درهم عصا ديال الزومبا، كتمشي تشطح فيه وتجي كتطلع الطاقة الانثوية وتشطح وتهذا وتدوش و piscine والروينه وكتجي بخير. ولا كتخلص 1500 درهم في la salle ديال la danse، كدير danse oriental dance، تبقى تدردك دردك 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 وكتجي بخير، خلصها فيها الزبابل ديال الفلوس. ولا ما كانت حتى شي حاجة من هذا الشيء كاع، كتمشي كتدخل واحد السبا. منشرة مرتاحه، دير فيها manucure و pédicure وتدور براسها وتنجر راسها، تحط فيها 1500 درهم، 2000 درهم، وتخرج في نهارها بخير. هذيك اختي راه مسك عليها الله، راه ما محتاجاش قديده. قديده اختي محتاجينها غير الناس الدراوش، راه ما محتاجاش هذيك اللي غتبقاي مقابله وديري في حالها. هذيك راه كاع ما محتاجاها، هذيك عايشه بخير، والله يسهل عليها رزق هذاك، الله ييسر ليها ويسهل عليها وبخير. فين كاين المشكل؟ وتا حنا الحمد لله هاد القديده والله العلي العظيم تشوفوا المتنفس اللي فيها وحلاوتها ملي كانت راه بخير، راه احسن من داك الليكس اللي عايشين فيه عباد الله. ما بقاش عندنا هادشي، حيدناه، بقينا تابعين السوشيال ميديا وشو حيدناه. كتولي المراة تبقى تضغط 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 تضغط، ما حتى شي متنفس والو. كانوا شحال هادي كتعيش العدوزه والطفيله والويسات كلشي في دار وحده وناشطين وبخير، ونهار اللي تكون قديده عاد شي وحده ينوضوا كاملات ويتجمعوا كاملات، يجمعوا الدار وهذا ويمشيو ينشطوا ويجيو بخير. وكانت واحد اللمة ما بين الاسر وما بين العائلات بخير، ما كانش هادشي ديال دابا. دابا ما حيدتو شي حوايج اللي كانت عندهم قيمة. راه هذوك الحوايج راه ماشي حاجة وحطوهم الناس ديال بكري، راه ماشي حاجة والفوهم وداروا قديده وداروا هاد الجماعة وداروا هاد الشيء، راه عندها واحد القيمة. راه اي حاجة كانت عند الناس ديال بكري راه ما جاتش وتحطها، سواء لا في الماكلة ولا في المتنفس ولا في التقاليد، ولا راه ما جاتش وتحطات، راه عندها واحد القيمة. دابا شوفوا العائلات واش باقا ديك اللمة ما بين العائلات اللي عايشين في دار وحده كاملين، ما بقاتش. ولا عاشي مضارب مع شي. الا شفتوا الفيديو ديال ديك خيتي اللي درت ديال العدوزه ناضت ليها قوقه في راسها ودرت، راه ما درتوش عا هكاك، راه فعلا هادشي كاين. ولا بكثرة بنادم ما عندوش فين يخرج، ما عندوش فين يتنفس، كيتفرقع على بعضيات. وتا ولات مرت الولد كيطاج كدوي بحال وحده قالت لي في commentaire المغربيات مالهم كيدويو هكاك، باسله المغربيات كيدويو هكاك. اختي كاين واحد النوع اللي ما كيقدرش يتنفس، une fois كتبان ليه شي حاجة ماشي تليه كيتفجر، كيدوي بواحد الحدة. وهذا علاش؟ حيت ما عندوش مسكين متنفس. كاين هذا النوع ما عندهاش مسكينه متنفس، كدوي بواحد القسوة وكدوي بواحد حيت ما متنفساش مسكينه، الله يحسن العوان، ربي اللي عالم بها. كيولي عينك بان قدامك كتفرقع عليه، وداك الشيء كيشابك العائلات مع بعضياتهم. بقاتش هذيك حيدت شي حوايج اللي دارت هاد المشاكل. هذاك الفيديو راه ما جيتش وصلت ودرتو، راه فيه بزاف المعاني حتى هو، راه ماشي درتو على قبل الضحك، راه فيه بزاف المعاني ان الاسعار غلات، ان بنادم كثرت الضغط وبكثرة هذا ولا كيخرج داكشي في ولادو بكثرة هذاك العنف اللي كيتمارس عليهم من طرف الوالدين اللي ربي اللي عالم بهم، الله يحسن العوان، ولاو كيطلعوا الخضرة في ريوسهم. هذيك الخضرة اللي كتطلع في الراس راه حاله مشاكل حيت الخضرة غلات، وبالتالي طمعوا في الزيت، الزيت طمعوا في ولادهم. سيروا فهموا داك الفيديو تا هو علاش حطيتو، راه ما وصلتش وحطيتو كوميديا هكاك. وتا هذا اللي درت مؤخرا راه ما حطيتوش على هكاك. والله العظيم الا هادشي مؤسف وكيضر في الخاطر. بحال وحده كتبت لي في les commentaires، وانت les commentaires ما كتعرفوش، ما كتستوعبوش. الحمد لله راه قلت لكم كاينين شي وحدين في les commentaires ديالهم فهموني اش باغا نوصل، وكاينين شي وحدين في commentaire ديالهم. وحده قالت لي بزاف عليك المغربيات الاناقة والثقافة وزيد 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 وزيد، وانتي واش انا بنت لك انا شينويه ولا بنت لك شهبه وعينيه زرقين جاية من لندن ولا جاية من الاسكا؟ راه انا مغربية، راه انا مغربية وكنهضر بالمغربيه، وكلاني قلبي على المغربيات، ما بغيتش نبقى نشوف داك الشيء. وهذا الشيء كاين عندنا بلا ما نبقاو نخرجوا في عينينا ونبقاو ننافقوا، هذا الشيء كاين. هذيك القضية ديال الكرسي اللي جا السيد سول على الكرسي وشدت شاكوشها وهذا، هادشي انايا شفتو ضرني خاطري، شفتو شخصيا. ما مؤخرا شوفوا، انا كنقول لكم هكا راه كلها كيمشي على قد حاله. راه انا كنمشي كنتفرج في الماتش. نهار اللي لعبات بلجيكا ولعبات كندا ما مشيتش. علاش؟ لانني ما نقدرش نمشي لقهوه ديال 10 دراهم، وما نقدرش نمشي نشد قهوة ديال 120 درهم، لانها كانت ما مسلكانيش في الميزانية ديالي. ولا جيت نحسبها غنولي مخلصة 250 ولا 200، 300 درهم في السيمانه، ما مخرجانيش مع المسؤوليات اللي عندي. خاصني ندير قهوة وحده، نمشي مرة وحده حيت ما مخرجانيش. فعلا مشيت انا وصحاباتي قهوة نقيه، الثمن ديالها باين نقي، classe، فيها ثلاثة طواليطات ديال الرجال وثلاثة طواليطات ديال العيالات، وحابسهم حيط، ماشي ديال هذيك ديال حشومه. والله ملي تولي المراة غادا شاده ال service على الطواليط، اختي مالك؟ والله الا كيضر هادشي في الخاطر. المهم مشيت كنتفرج، وكاين ديك القهوة فيها العائلات. كنتفرج، وحده جايبه وليد مسكين صغير عنده تقريبا 9 شهور ولا ما مكملش عام، ما مكملش عام، جالسة هي في كرسي وشاده ولدها، وحاطه كرسي حداها، وحاطه فيه ال sac ديال ولدها، فيه ال biberon، فيه داكشي ديالو. بدا الشوط الاول، الناس كيدخلوا حيت الدنيا عامره، راه الدنيا بنادم كامل كيتفرج في الكره. ملي دخل السيد كيقول ليها عافاك اختي، واش هاد الكرسي خاوي؟ قدامي هادشي شفتو بعينيا، ماشي زعما واش هاد الكرسي خاوي، الكرسي اللي فيه ال sac. قالت لي لا، فيه ال sac ديال ولدي. تخيلوا السيد بقى كيشوف فيها وبكثرة ما زير راسو عينيه حمار وتجمع وخرج. خرج باش نعيط له انا، والله العظيم الا كنت غنعيط له نقول لي اجي هكا بلاصتي ومشي انا في حالي، هو اولا ما سمعنيش. كنقول يا سيدي اجي، ما سمعنيش، مشى خرج، حشم وخرج. وهذاك الدري اصلا مسكين باقي صغيور، باقي ما عارفش شنو هي الكره، باقي une fois كدوز الكره من حدا الشبكة ديال هذا البنادم كيتغاود، كيقفز الدري ما وتجرجرات في هذيك الوقيته ديال اسبانيا. 3 السوايع والدري كل ما كيدي نعاس كيقفز، كل ما هو يبكي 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 يبكي. واش على الدرجة ما بقاش عندكم هذاك على الكبده ديالتكم؟ ما بنادم تلف. ولدي باقي صغير، نمشي نبرك نثبت ونحصن ونبرك في داري ونقابل ولدي ينعس ويرتاح حتى هو يعقل على راسو. راه حنا كبار كبار، وملي كنمشيو للقهوة كنشوفو ديك l'ambiance وداك الغوات وداك هذا كنخرجوا كالشراوط مدقدقين. راه فرحانين ولكن راه داكشي واخا هكاك بنادم كيدقدق، فما بالك مسكين وليد صغيور قلبو كيتمايره ما قادش صغيور. اش من حاله هاديك؟ لا انتي في خير، لا ولدك في خير، لا عباد الله في خير. لا اختي بركي في دارك، حشومه. وهادشي كنشوفو باقي حتى في الحمامات دابا المغربيه. وكنمشي للحمام، كنمشي كنلقى وحده جالسة حاطه حدا سطل، حاطه حدا شبكة من هاد الجيه، والحمام عامر والعيالات ما لاقيين فين يبركو. ملي تقول لها بلاصة تقول لك عامره، بلاصة عامره، او تعومي وتخرجي، وملي تجي تخرجي تلقايها باقا حاطه السطل وباقا حاطه في جناب. تي هادشي ما كنشوفوهش، راه كاين، راه كاين هادشي، راه كاين، ما خصوش يبقى. انا راه كلاتني النفس على ما خصوش يبقى. انا ديك الشخصية اللي درت وبديت كنغوت ونحط فيها رجليا والكرسي عامر، لا الكرسي عامر، ما وصلتش ودرتها، راه حيت شفت الراجل مسكين كيفاش تعامل مع السيدة وهضر معاه بادب وهضر معاه برقي، عافاك الله يخليك واش، هضر معاه بحال هكا. يعني ديك الشخصية اللي درت فاش سجلت هذاك راه صوتي، فاش سجلت وقلت لها عافاك اختي هاد الكرسي حداك، راه شتا بعيني، راه ما وصلتش ودرتها. وشتو ديك الطريقة اللي تعاملت بها وتصرفت بها وخبطت بها الكرسي، راه فعلا بقى فيا الحال. ما بغيتش المراة تصرف معاه بحال هكاك وتقول لي لا عامرة وحاطه فيها sac ولدها. راه حشومه هادشي، راه ما خصوش يكون. راه بزاف بزاف. ولا فرحت نفرح بالقود وبالقواد خلاوها ماليها. المهم كان هذا هو الهدف ديالي من الفيديو، راه ما كنتش قاصده انني نجرح فيه شي حد ولا نضر فيه شي حد ولا راه انا مغربية. وتا انا ما نبغيش هاد الشيء يكون. راه عيب انكم تمشيو تزاحموا مع ولاد الدراوش، ماشي النهار كامل والراجل خدام بزز، راه الوقت قصاحت والله، بزز باش كيشيط هذيك 5 دراهم يمشي يدير بها قهوة، ملي يمشي يلقى القهوة كاملة عامرة بالعيالات. حشومه والله العظيم الا حشومه. علاش؟ حيت القهوة 10 دراهم حتى انا نمشي نبرك فيها. هذيك القهوة ديال 10 دراهم راه كتلقاي فيها متنفس ديال ما نعرف شحال من راجل، ولاو العيالات كيتفرجوا لداخل والرجاله واقفين كيتفرجوا برا مربعين ومقابلين تلفازات والعيالات. اختي باغا تعاندي مع هذيك اللي في السوشيال ميديا، اختي ديك راه برزقها، بركي في دارك. هذيك راه 300 درهم فاتت حتى لديك الجي، راه كتمشي للقهوة اللوكس كتبرك عا بوحدها ولا كتبرك عا مع الناس اللي في حالها. ما نتعاندش معاها، نمشي على قدي وقد جهدي. المهم دويت بزاف، ولكن عي باش نجاوب على دوك les commentaires اللي صراحة ما فهموهمش وكنعذرهم، الله يحسن العوان. عي هي قبل ما نكتب شي commentaire وقبل ما ندير شي حاجة نتسائل علاش هذيك السيدة دارت هذيك الفيديو، ولا علاش ديك. اجي نهضروا بعدا على العنوان، علاش انايا درت داك العنوان فضيحة؟ راه ما وصلتش درت هذاك العنوان، حيت للاسف المجتمع ديالنا حنا كيمشي على الفضائح. عاد كتبان لكم فضيحة كتدخلوا تشوفوا شنو كاين، وهي راه كوميديا دايراها اللي فيها رسالة بطريقة دبلوماسية. راه ناض واحد الاخ هضر على في تيك توك على العيالات اللي ولاو كيمشيو للقهوة، وهضر بعصبيه لانه ولد الشعب وما باغيش، هو ما خصوش يعاير ولكن انا عذرته علاش دوا هكاك، لان ما باغيش بنات العيالات يطيحوا في داك المواقف ديال حاشاكم طواليت يشدوا على ال service. هما رجاله بيناتهم الله يسهل عليهم، راه رجال بيناتهم، واخا يتسنى صاحبو وصاحبو خرج وفينا صاحبي وسلم عليه ودخلوا عادي بخير. ما انتي مرة تولي مزاحمه راه حشومه، ولا مرة تولي محزمه في الطريق وتشطحي حشومه، راه حشومه. رجعوا ليامات القديده، رجعوا. المهم نتمنى تكونوا وصلتكم شي حاجة في هذاك الفيديو اللي فات، وهذا كتوضيح بالخشيبات لهذوك les commentaires اللي تحطوا، رغم انهم والله ما اثروا فيا، عي باش نفسر علاش درت هكاك باش ما ياخذهاش البعض بواحد ايوا صافي اش دارت واش هذا واش دار. كنوصل message في هذاك الفيديو اللي دارني في خاطري وما بغيتوش يكون. وان شاء الله غادي راه صورت فيديو، مشيت انا وبابا والام ديالي حتى حنا تفرجنا في سميتو ديال البرتغال، ملي هز عليا بابايا وخلص عليا انا مشيت. ملي ما كانش عندي في نهار ديال كندا وديال بلجيكا راني تكمشت وليت واحد ال commentaire شفتو ضحكني بزاف وطحت فيه، والحمد لله طحت فيه. انا بنت كنفتخر ماشي ما عنديش مشكل. هو ان واحد السيد مشى للقهوة ولقاها عمر بالعيالات ورجع لدارو، وراه كتبت واحد السيدة في ال commentaire وكانت صابه الشتا، قالت لهم ال parapluie داير وما تفرجش، ولا مسكين في وقت ملي كيسمع الغوات كيقول صافي ها هو البيت ماركة، ها هو البيت ماركة. داكشي اللي وقع لي انا ديك المرة، وبخير مرا ما عنديش مشكل، ما عندي. ولكن ملي يولي راجل فحال ومسكين كيبان لك مكردد، اش من حاله، حيت مشى لقى عامر بعيالات وحشم وجا وحشم وحشم ورجع. راه هادشي راه ما خصوش يكون. راه ما جيتش وهضرت بهذيك الطريقة والماتش وادي من هنا وادي من هنا، راه حاولت نوصل لواحد الفكرة اللي ما المهم كيبان لي من هادشي كامل اللي بقيت داويه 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 كلشي وصل. وغنحط هاد الفيديو، وحده قالت لي حيدي داك الفيديو، ما غنحيدوش، خص بنادم يفهمو، واللي فهماتو هنيئا لها، واللي طاحت في نفس الموقف مع رجالاتها وشافت هادشي وعرفاتو تبارك الله عليك لاله، واللي ما فهماتوش انا اختي فسرتولك بشوية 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 بشوية. وكنتمنى هاد العقلية، وفي عاود ما نبقاو نطاكيو في بعضياتنا، نوعيو بعضياتنا، اللي دارت شي حاجة خايبة نفهموها ليها بطريقة دبلوماسية وزوينه. ما نخليوش حتى الرجال يتعصبوا ويلوحوا في هذيك الفيديوهات في تيك توك معصبين على عيالات حيت ولاو غادي للقهاوي ديال الدراوش. بغيت نتفرج في القهوة نبرك انا وصحاباتي وندير التلفازه ونجمعهم حدايا ونبرك في داري ونتفرج في قهوة في داري. عندي الامكانيات ديال 120 درهم و200 درهم و300 درهم و400 درهم. الله يسهل عليا. سيري اختي الله يسهل عليك، الله يغنيك، سيري اختي من حقك. وانا متاكدة مليون في المية هذيك اللي خدامه على راسها واللي عندها فلوس في جيبها راه ما غطمعش في 10 دراهم وتمشي دير قهوة في 10 دراهم تزاحم مع الدراوش. راه غتمشي القهوة اللي فيها العيالات في حاله والبنات في حاله. وغادي نقول لكم تهلاو في ريوسكم، وسمحوا لي الا هضرت بشي طريقه ماشي حتى اللي هضرت بعصبيه، راهي من القرحه ديال على بنات بلادي. راه حتى انا مغربية، حتى انا ما بغيتش هادشي يتكرر، حتى انا كنقول حتى انا كنفرح ولكن فرحه في حدود، حتى انا كنعرف البلايص اللي نشطح فيهم واللي نجمع فيهم جنابي، ماشي حتى انا ما نهار يكون والله العظيم يا ريت ترجع هذيك القضية ديال القديده، لانه والله من اروع الاوقات اللي دوزنا شحال هادي، من اروع الاوقات اللي دوزنا شحال هادي. غادي نقول لكم تهلاو في ريوسكم والى اللقاء.